ورجعنا لكم دابا في الفقرة الثانيه، في فقره اكتشاف اللاعب عن طريق الاندية اللي لعب لها. واول لاعب عندنا بدا المسيرة ديالو في اتليتيكو مينيرو البرازيلي، موراها مشى PSV ايندهوفن، موراها جيرونا رونالدو. الاسباني. سافيو. مع سافيانو هو اللي نسيت. نحسبوا سافينيو. سافينيو. حاليا كيلعب مانشستر سيتي. النتيجة دابا هي 6-1. نوالي اللاعب اللي موراه بدا المسيرة ديالو في مانشستر يونايتد، موراها مشى لخيتافي، وحاليا كيلعب في مارسيليا. خيتافي. جرينوود. مع الله. 6-1، 6-1. نوالي طلع وين بالصحه. فرنسا. لاعب اللي موراه بدا المسيرة ديالو في اودينيزي، موراها مشى امبولي، موراها هو نابولي. صاحبي. كاملين ايطاليين الاندية هذه. نابولي. اودينيزي، امبولي، نابولي، وحاليا كيلعب في انتر. نابولي، انتر. زيلينسكي. مع اوف، تبارك الله، الله يعطيك الصحة خاوي. كنت كنتوقع شي واحد يعرف. شحال هو النتيجه؟ 6-1 ولا 7-1؟ 6-1. 6-1. لاعب اللي موراه بدا المسيرة ديالو في باير ليفركوزن، موراها مشى تشيلسي، وحاليا كيلعب في ارسنال. جورجينو. غلط. ارسنال. باير ليفركوزن، تشيلسي، ارسنال. بارتي. غلط. خمسة، أربعة، مارتينيلي. 2، جيسوس. 1. ساكا. لاعب ديالنا كاي هافرتز. تشيلسي يا صاحبي. لاعب اللي موراه بدا المسيرة ديالو في كوبنهاجن. كوبنهاجن. موراها مشى ستورم. اريكسن. ستورم غراس، موراها اتلانتا، حاليا كيلعب في مانشستر يونايتد. اتلانتا. هويلاند. هو النتيجة هي 7-1 دابا. الوالد لاعب اللي موراه بدا المسيرة ديالو في ويست هام يونايتد، حاليا كيلعب في ارسنال. ويست هام. ارسنال. خمسة، أربعة، ثلاثة، 2، 1. لاعب ديالنا هو ديكلان رايس. الله. لاعب اللي موراه بدا المسيرة ديالو في كالياري الإيطالي، موراها مشى كومو الإيطالي، موراها رجع لكالياري، وحاليا كيلعب في انتر ناسيونال. دي ماركو. غلط. تشانالولا. غلط. خمسة، هذا ايطاليا. أربعة، دي ماركو. ثلاثة، سوراج. باستوني. 1. لاعب ديالنا هو نيكولو باريلا. ارينا. النتيجة دابا باقا 7-1. الوالد علي، ما تفقدش الأمل، الفقرة الأخيرة تقدر دير أسئلة كاملين انت عارف. واللاعب ديال اللي موراه بدا المسيرة ديالو في ريال بيتيس، موراها مشى إلتشي، موراها رجع ريال بيتيس، اسكو. موراها مشى نابولي، وحاليا كيلعب في باريس سان جيرمان. بيتيس، إلتشي. نونو ميندي. فابيان رويز. معلم، نعطيك الصحة. النتيجة دابا هي 8-1. نوالد لاعب اللي موراه واخر لاعب في هاد الفقرة هذه بدا المسيرة ديالو. جوجل فراسو. واخر لاعب في الفقرة الثانية بدا المسيرة ديالو في اتلتيكو مدريد، موراها مشى ديبورتيفو الافيس، موراها ريال مدريد، موراها ريال سوسيداد، وحاليا كيلعب في كوبا. سي ميلان. شنو؟ اتلتيكو مدريد. هرنانديز. ايوا، نحسبوا لك النقطه. النتيجة دابا 8-2. باش فكرتكم هاد النتيجة الدراري، هنايا كنكونوا سالينا ثاني فقره، وندوزو لاخر فقره، هي فقره اكتشاف اللاعب عن طريق الاسئله، نجاوبك اه ولا لا. خليكم ندوزو للفقرة الاخريه.